يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من قال لا إله إلا الله والله أكبر، لا إله إلا الله وحده، لا إله إلا الله ولا شريك له، لا إله إلا الله له الملك وله الحمد، لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله، هؤلاء الخمس يعقد بأصابعه: من قالهن في يوم أو في ليلة أو في شهر ثم مات في ذلك اليوم أو في تلك الليلة أو في ذلك الشهر غفر ذنبه. من عبد الله خوفا من ناره فهو من العبيد، ومن عبده طمعا في جنته فهو من التجار، ومن عبده لأنه رب يستحق العبادة فهو من الأحرار. فوالله ما عبدته خوفا